مساء الخير احبتي في الله. جيت اليوم طلعت عليكم فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفه تاع تقنته، وصفه شابه وتجي بنينه، سيوها. هذه وصفه نتاع ميمتي ربي يخليها لي. هنا عندنا نص يترو تاع زيت، عندي نص كيلو فرينه، عندي كاس كاوكاو محمر، عندي كاس نتاع اللوز حتى هو محمر وتقدر تستغني عليه ولا تقدر تبدله بالجوز بال pistache نتيا، بالبندق، بال noix de cajou نتيا اش عندك، ولا تقدر تستغني عليه نهائيا، ديري غير كاوكاو. وعندي 4 ملعقات تاع الجلجلان. هنا درت الزيت ديالي خليتها شوية تسخن، جبت المعلقة تاعي تاع اللوح وبديت نحط الفرينة تدريجيا كيما راكم تشوفوا. ما تخافوش منها نهائيا، ما تطوب ما والو. وصفه ناجحة 100%. انا تقدر ديريها لوليداتك تفرحي بيهم، ولا تحبي ديري quantité كبيرة كيما عطيتك انا العبر الصغير كامل نتاع كاس نص يوترو زيت ونص يوترو او نص كيلو، عفوا نص كيلو فرينه. تقدري نتيا تصغري بالكاس ولا تقدري تكبري في ال quantité بالكيلو كيما تبغي. هنا بديت حطيت الفرينة تاعي، كنت غربت لها البنات، راكم عارفين اليوم السخانه وكامل ما تعرفش يدير فيها. غربتها وحطيتها، بديت هنا ما كنتش قليتها، بديت نحمرها في الزيت تدريجيا كيما راكم تشوفوا. اللون ديالها يبدا يتبدل، وما تخليوهاش تحمر بزاف عاد تنحيوها ما على الفرنو. عكس لو كان تخليوها تتحمر بزاف وتنحيوها على الفرنو راه غادي تحترق تولي محروقة. هي كي تشوفوها اللون تحمر ديالها كي يعجبكم نحيوها، خاطر كي تنحيوها غادية تزيد تطلع كيما انا. شوفوا هنايا درت 3 معلقات سكر مرحي. نتوما البنات كل وحده على حساب، لا عندك ميمتك ولا باك فيها السكر ولا diabète تقدر ما ديرش وتقدر تزيد. هنا بديت بجلجلن هو الاول، ونحرك دائما بالمعلقه تاع اللوح. نزيدو اللوز كما تشوفوا كاش انا هنا طحنته في ال hachoir نتاعي. كنت ما طحنتهش بزاف وما خليتهش كما نقولوا اجزاء كبيرة باش كي نديرو يجينا شباب. وهنايا كان اللون التحمر دياله كيما الفرينة اللي كنت حمرتها، باش ما يجينيش كي نحط كاوكاو مع الفرينة ما يجيش اللون تاعهم مختلفين. شوفوا كي خلطتهم جا لون واحد. وهنا نخليوها 4 سوايع حتى 5 سوايع، ولا ديريها العشية تغطي عليها وتخليها في مكان يكون شوية بارد، ما ديريهاش فريجيدان، تجبرها عليه غدوه كامل صفت هذيك الزيت تجي غاية لايه مليحة. ها هي كاش القوام ديالها يجي في الاول. شوف انا الالوان جاوني منسجمين، شوفوا خليتها هنا انا. ها هي عمرتها، درت هنايا هذا درت بالكاكاو، درت نجيمات، درت الاخر بال noix de cajou. هنايا كل واحد وباش مقدورو، كل وحده كيفاش عندك. انا هنايا درتها بسيطة، كنت قادرة انا ندير حاجة fort، بصح انا درت هنا درت مع الطرف بحلوه الترك، درت ب noix de coco بالكاكاو، ودرت noix de cajou. هذه هي شهيتكم في الجنة. بصحتكم المولود.